خوتي خواتاتي مسرخي عليكم جيسبر راكم ملاح باسكو اليوم جو بونس راح نكونوا ملاح et on va parler une fois sincèrement et sans tabou avec le fameux célèbre double canon. Là, tu es fameux. En tout cas, pour certains, tu es fameux. Voilà. Pour certains, tu es célèbre. Pour certains, tu es un peu moins. Donc, là, tout ça, on va casser une fois pour toutes tous les tabous. Encore une fois, je tiens juste à faire une mise au point. Nous sommes des journalistes. Si on accorde notre devoir est de rencontrer tout le monde. Nous, في Algérie Focus, on va parler à tous les Algériens sans aucune exclusion. Et on n'a pas le droit de condamner un Algérien parce qu'il a une couleur idéologique différente ou là parce qu'il a une croyance différente. C'est une culture. Donc on est en train d'instruire un peu les gens. Ah, c'est ça. مرحبا بك سي Double-Canon. Tu vis en France, à Grenoble, depuis longtemps. La dernière fois que tu dis, j'ai lu une déclaration, je ne retournerai pas en Algérie tant que Bouteflika est au pouvoir. Est-ce que tu maintiens cette déclaration ou le Bouteflika يروح 5e mandat ما تشوفكش في الجزائر؟ صح أصلا ريغليو ان بوان. Est-ce que tu l'as lu ou la سمعتها مني؟ لا je l'ai lu. Après est-ce qu'elle a été bien rapportée? Est-ce qu'elle a été bien rapportée dans le bon contexte? Allahu a'lam. Voilà. Alors c'est quoi la vérité? Donc فهمك exactement. أنا du moment que je suis un opposant entre parenthèses, un citoyen opposant مش un politicien, un citoyen opposant. أنا ما نحملش نعيش في نص هاد الناس. سي بون وصلت درجة وين نعود نشوف الظلم. Je peux plus juste avec mes paroles نبدل هذا الظلم. Donc il vaut mieux que je me retire. En plus ساعدوني هما بلا سيتوياسيون اللي داروها لي pour régler mes papiers vu que ما يحبوش يعاودوا لي باسبور داروا لي دي بروبليم شكاو بيا. ما يحبوش يعاودوا لك باسبور؟ Oui عندي un passeport. واش صار لك exactement؟ L'histoire, que je ne vais pas faire beaucoup de publicité à le truc. C'est un droit. Si quelqu'un. Oui, mais c'est pas que je veux pas. J'ai un passeport qui m'a les Algériens cool. D'ailleurs, je me touche. Le passeport, il n'est pas biométrique, c'est un ancien passeport. Je pouvais le renouveler, enfin rajouter, je vais mettre les détails. Mais c'est important. C'est important. Bon, les Algériens doivent savoir. Bref, pour résumer. Je peux pas refaire mon passeport. Du coup, je peux pas, comment dirais-je, je peux pas voyager, je peux pas utiliser باش نرجع. D'autant plus que je suis classé كما يقولوا هما مع قائمة الإرهاب parce qu'en 2015 l'État تاعنا مد واحد القائمة زعما تاع الإرهاب ولا apparemment راني في نص المدعمين للإرهاب. C'est grave. Apparemment c'est grave. Double-Canon est un rapport connu. وجابك انت مع الارهاب؟ لونكيت اللي داروها لهنا انا جاي دي جوندارم اللي جاو للدار لونكيت اللي شافوا دي جوندارم فرونسي جاو للدار جاوني للدار اكزاكتومون. واش من عام؟ لاني ورا العهد بدايه العهد الرابعه 2015 هكاك ابوخي et ils ont fait leur enquête puisque j'étais surtout ورا les attentats tiens les attentats puisqu'il y avait tout le monde qui était suspect d'être on va dire ممول للإرهاب ولا الجماعات. Donc je sais pas, j'ai une loi, je pense, je sais pas est-ce que c'est l'État français ou l'État algérien. Tous les suspects entre parenthèses حبوا يحطوهم في fichier S, je sais pas si tu connais هذا voilà. Donc tous les suspects ولا اللي شكاو بهم في بلادهم ولا اللي عندهم des antécédents donc ils étaient considérés comme tels. C'est une histoire un peu. Je pense pas que c'est le moment de la détailler, mais Inch'Allah, le Double-Canon a subi des pressions de la part des autorités algériennes au moment où il a fait France. شوف c'est des pressions نقول لك باش ما نكونش موسوس انا نقول oui j'ai subi je suis un héros national je suis non لا مش من الباب parce que voilà هذا من باب المواطن اللي عنده حقوق وعنده واجبات. Exactement. Je pouvais faire le héros زعما le martyr mais هما يقول لك فوالا الدوسي تاعك ما لقيناهش الدوز تاعك غلطه ما عندكش دوز عندك كازي جوديسيير دوسي بلوكي تو سا بور دير. انا واحد قال لي في الكونسولا قال لي ما في الكونسولا قال لي ما تكسرش راسك مش محبين يعاودوا لك باسبور دوطون بليس كو فوالا هذا دوك نفهمك وعلاه دوك تخلى النيف الجيريان نخليك عليه النيف الجيريان باش دخلتي لي في لي ديتاي. انا يا اون ايبوك في واحد العام فلاني هذيك اللي عدت توفى بابا ربي يرحمه الله يرحمه ويسع عليه. اي فاليك نهود باسبور يتي مور. رحت لهم جماعه يرحم والديكم ديروا لي حتى اون اكسبسيون باش نهود التما كي شفتهم ايزيتي ايزيتون وشفتهم باللي يسمى سون بيتي من تما قلت لهم لا كان ما هودش اي ليكم j'ai pas besoin. يعني on t'a empêché d'assister au funérailles de ton père. J'ai pas pu assister للدفينه تاع بابا يا ربي يرحمه et je veux même pas parler de cet épisode là. C'est malheureux, c'est honteux. انا j'étais déçu. كذبت على والديا فيوم ما ربي بابا مات مي يوم ما كذبت اوبليجي نقول لها عجوق بها ما نخلعهاش. ما حبش نهضر على الناس باش ما يكبروهاش. الناس يحبوا يديروا دي زيستوار وحكايه وعلاه وكيفاه. فوالا جيتي. Mais ça t'a touché. Ça m'a touché parce que c'est personnel
Et quand même, on n'est pas des terroristes, on combat des idées ou تما انت كي ما قدرتش عليا باللي زيدي تاعي روح تاتاكيني في بار فونجونس تاتاكيني في حاجه. حتى le consul algérien à Grenoble ou à Lyon n'a pas pu t'aider. C'était pas le consulat algérien parce que Grenoble ils avaient un problème parce qu'il y avait un autre problème. كانوا في واحد البلاصه وبعديك بدلوا في واحد البلاصه. Ils ont changé d'adresse راحوا في نوتر فيلا وبعديك قال لي مع الدوسيات ما لقيناهمش توجور واحد الجري حتى قال لي واحد يا لطفي تكاس با لا تيت. ابخي سيت ايبيزود لا قلت لهم هاي ليكم حتى ان شاء الله يتبدل النظام كامل باش نروح بقدري انا بصح باش نجري وراكم بوركوا صاي جي غوفي ما في صاي جافونس لهنا في دوطخ بروجي. توحشت لالجيري؟ شوف نقول لك الحق يوم ما تجيني الكارتي وصحابي هاجروا كل حراقه لو سول اللي توحشت هو البيبليك تاعي الجمهور هذاك تاع خنشله وتاع المبويضه وتاع باتنا وديك هذيك لا شالور ما تلقاهاش ايور ميم تغني في الزينيت جي في الزينيت بلا الناس تشطح وكلش مي تو سون با هذاك باسكو لو ميساج تاعك سي يسولاج اون سيرتان كاتيجوري هذيك اللي كانت محقوره تسمى سا مو مونك باتنا تمرميد هذاك تاع يجي يسلموا عليك واحد يجي بدك يخبشك لا بروكسيميتي مع البوبليك. بروكسيميتي اكزاكتومون الشعب هذاك سا مو مونك واش تحب يا اونيتمون لطفي اسكو لا نوي ولا في الليل ما تجيكش الدمعه ولا ما تجيكش يعني هذاك شي با يعني كيما توحش فريمون حتى تلقى روحك علاش راني في الغربه اسكو الغربه سهله فرانشمون Ça dépend dans quel contexte. لكن على الخدمة et tout ça c'est vrai c'est شوف chaque endroit عنده les problèmes تاعو. Je parle de ton contexte à toi, ton qu'artiste. Parce qu'on t'a l'air en tant qu'artiste. Ouais, c'est pas pareil. بلادك تسمى توقف بركة تسوحها واحد لا كونيكسيون مع البوبليك. لهنا لازم دير انتروداكسيون وتفهم لي جون ميم يسكنوا لهنا يسافروا يكومبرين با لاغاب وانت تو شونت ان اغاب دونك لازم تفهمهم و سي با باغاي شاك شونسون تاعي انا عندها اون هيستوار باسكو دارت في اون بيريود دونك كي نغناها الناس يسوحاو سي نوستالجيك نغني سي با انا فقاقير عندها اون هيستوار نغني بوراكه عندها اون هيستوار ثقافه دارها سي نوستالجيك سي سا جو سوي با ان ارتيست انا اللي جاي يشطح بركه ويسهل الناس نو يا اون هيستوار كان اللي كبر معاه كان اللي يسمع هاد الغنايه كي كان اتيديون كان اللي يسمعها كي كان في العسكر كان اللي يسمعها اللي كان في الحبس كان اللي يسمعها كذا وانت تو سون ترافير لا رياكسيون دي جون فرحانين يضحكوا تو سا هذه مالوروزمون سي با باري دونك سا ماك فريمون بو بارلي دو ميساج تاع شباب بالكاو كاين بزاف يعني نقول لك باش نكون بكل صراحه حنا يعني باسكو جو بونس كو لا كاليتي تاع لي زاج حنا عندنا الصراحه عندنا سانسيريتي وي سيرتان شونسون تاعك كنا روماركي كاين دي ميساج ريليجيو وي يعني بون كو لوط في دوبل كانون سوا ريليجيو حاجه متفاهمينها ومن حقك تسيرها ولكن اسكو تو سون با باللي في الاغنيه تاعك في لا شونسون تاعك دي فوا اون لامبريسيون سي بلوس ان امام كي شونت كان رابور سي فري ولا انت ولا تو بونس كو لي كريتيك هادو سون اكزاجيري دوك نفهمك انا ما كولتور على باز كون جو شونتي انا ولا استغفر الله ربي كي كنت صغير انا ما تربيتش بلا ميوزيك الجيريان الحق جي با اون كولتور ارابوفون عرب بلوتو انا كنت نسمع جو سي با انا بوب مارلي سا بارل دو ريليجيون ولا لا ميم سي لا سا فوا لوي صح ولا لا سي ريفيرونس جيمس براون سي لا سول il y a du gospel dedans ça parle de religion donc même si c'est des références qui sont différentes des miennes صح ولا لا mais ça parle de religion دوبل كانون est devenu plus religieux من راك في l'exil هنا Non. T'es sûr? من بكري من اول كاسات الى اخر كاسات جو في لي ريفيرونس تاعي لهذا باسكو بور موا سي ليجيتيم انا مي ريفيرونس هادو هما كيما جيمس براون يحب الجوسبل كيما ماريا كاري تغني على الجوسبل كيما مايكل جاكسون كيما الفيس بريسلي عنده ميم دي شونسون على الجوسبل وتربى في الجوسبل انا با كونسيرفاتور Ça veut dire quoi conservateur? يعني quelqu'un كما يقولوا رجل يعني il est attaché à certaines valeurs qui peut-être ne sont pas conformes à la modernité. شفت انت باش تكسبيكا ايوا انا كونسيرفاتور يعني تما طيشها لي هاك تقول لي يا وي ولا يعني ماشي متعصب ولكن شويه رجعي يعني il est replié sur lui-même. Non, mais je suis متخلف. Non. Par exemple, dans tes chansons, on sent une diabolisation les charbons. On sent diabolisation, etc. اللي يخرجوا مع البنات. Alors que peut-être la jeunesse algérienne كاين اللي حاب يشرب، كاين اللي حاب يخرج مع بنت. Tout en restant musulman. Oui, moi je diabolise pas. Je sais que هذاك par exemple je sais que الشراب peut nuire à ta santé. Donc je parle que الشراب راح يضرك. Je parle dans ce sens-là. Je parle que la femme elle doit être respectée.
كنت تتمسخر ببنات الناس جو بارل دون لو سونس لا ما تتمسخرش بها سي با ان اوبجي تطيشها اوركو اختك في ذاتها سي اون فام لا فام كون جو شونت باغ نطلع على لا فام باللي راهي تلبس وتجين نحب نقول لها باللي لا فام تا فالور مش في لا فورم تاعك ولا في اللبسه تاعك tu vaux quelque chose, les idées, quelle que soit la beauté, donc je banalise avec le côté sexy et tout ça, c'est de la forme pour moi. Le fond, il est plus important. Et c'est vrai que les gens, ils يحبوا يقرنوا هذه بالدين. وقاعد يقول باللي الشراب ماتشو اللي يشرب كم تدين انت تو لي ديابوليز وعلاش ديابوليز يا لطيف يشرب يا في صحابه كانوا يشربوا وبعديك جا القران وحرم بالعقل وبعديك كان اللي يكمل وكان اللي يحبس او كونترير سي دي بريجوجي هذا هو واش كان مي انا نو او كونترير يعني لطفي دوبلكانو il est tolérant. Il n'exclut pas des Algériens parce que etc. تكون فاهمك tolérant ولا مش tolérant j'ai pas le droit de juger les gens انا je me permets pas de juger les gens وانا نكون tolérant لا معاكم لا انا في ذاتي راني سما نقول لهم اني je suis pas parfait. بيان سور انا في الجامعه كنت نخرج مع بنات ونحوس وكنا نروحوا لي بوم وكنا ما اوسي جي فيكو بون الحمد لله ما شربتش ما دروغيتش مي جي فيو لي جون اللي شربوا وين ديريفاو جي فيو لي جون اللي تكيفوا وين ديريفاو سون بورتون جيكسبليك انا بان بارفوا كو الكول بعد سي اون كولتور لهنا يشربوا ابيريتيف وما يسكرش حنا يحكم يدوخ عاد يموت دونك سي اون كولتور الناس حتى الشراب الناس ما ندخلكش في لو ديتاي يا دي جون كي ابريسي لو فان اوتون كو جو سي با يقول لك لا كاليتي اتونسيون حنا مسكين يحطها قرعه كامله حتى يدوخ وتسمى هذاك هو صاي هذاك هو البليزير تاعو نو يا دي شوز يا لا فام كيف سي فري كو جو لو دي دي زيميسيون درت وين قلت للناس ولد بنتك 18 كي تروح تقرا في الليسي ما تقدرش تقفلها على قلبها سي ليجيتيم كو تشوف طفل تعشق فيه سي ليجيتيم كو يعجبها طفل وطفل يعجبها هكا هذوما امور ربي سبحانه قال ما ان اثنان تحابا يا اون اتيرونس فيزيك يا اون اتيرونس سيكسويل يا حنا في سوسيتي مقفوله دونك شاك فوا تهدر ولا شاك فوا تقول لك ريليجيو ما حبش نو جو فو با كو لا في افيك لي سونتيمون تاعها تتخدع عجل شهوه تاع طفل يداها يغر بها يصبحها مسكينه طفرت فيها هي وحنا في سوسيتي ما ترحمش شفت داير لا فيديو تاعك تاع الطفل اللي كيفاه دار في طفله والناس تنوض تسب الطفله خاطرك واش داك تما واش داك تروحي ولات الطفله هي دونك لو فيولون يعني لا ايتي ايبارني براتيك alors que c'est pour ça le message religieux c'est vrai que حنا la religion تاعنا elle a ces principes là ما تمديش روحك n'importe qui اصبري بعقلك il faut choisir وحنا même au niveau des parents ils sont pas on va dire ما يربيوش ولدها يقول لك بنتي انا ما تعشقش عاقله خاطرها الخماج الحب مش خماج العشق مش خماج تقدر طفله تعشق في واحد مسكينه وهي في الليسي صاريف احنا صارت لنا ولا لا صارت لنا سي نورمال سي لادوليسونس لي هرمون هذوكم يفو لي زيكسبليكي وانا ساعات تلقاني نعطاك امام هاد لي ريليجيو اللي ما يحبوش يكسبليكيو هاد لو كا الحب ماهوش عيب الحب ماهوش كيعود يوتيليزي دون ان كادر كيما حكينا عليه بور فيولي بور ساتيسفير هذا ما حكيت ما مع لي هاد لا سيباراسيون بين الدراري والبنات انت تسيباريه السيد وتسيباريه يعود يشوف الطفله كوم ان اوبجي يعود يشوف الطفله ان اوبجي سيكسويل ما يعودش يشوفها اوتون كعبد نورمال تصور مع طفله في انترنت يعرف شي يقول هو مصور مع طفله هي ومن بعد بورو سي عيب تصور مع طفله ومن بعد كاين لطفي دوبلكانو كونت دي لطفي دوبلكانو كاين لا فيل دو عنابه وي لا فيل دو عنابه مالوروزمون انا جاي كاين كرونيك سميتها عنابه مورا تلمون لا مافيا وانا صاني مشكل شخصيا كتبت على وليد قايد صالح بعثوا لي لارمي جاي مشفوع لي لارمي غير كتبت على وليد قايد صالح عنابه اي دوفوني طليبه لا مافيا دو فونسي لو شوماج الحرقه اكسيتيرا Quel est le regard que tu as aujourd'hui sur ta ville natale? والله je suis triste. والله غير كي نشوف عنابه تسمى افيك واش عندها كوم كاباسيتي افيك لا جونيس اللي فاهم ساكن هذا قلتي طليبه هذا طليبه باش نعطيك انفورماسيون ما ولدش في عنابه ما ترباش في عنابه ما عاشش في عنابه ما عندوش تاريخ في عنابه واليوم يبريتون اتر لو ريبريزونتون تاع عنابه كنا نسميه فارس شيفالي دو عنابه ماشي بير فارس جو سي با كيسكي بلوز انتيجون كالحصان تاعو ولا الحصان هو بلوز انتيليجون عم بالك واش راهو كنا نسمي له سيغتان كارتيي ما يعرفهمش كنا نسمي له سيغتان بيرسوناليتي كما انتم في الجي عندكم تاريخ تاعكم حتى حنا عندنا دي ما يعرفش راني عندكم تعريف عنابه كيفاه يا اخي كي تو بريتون تمثل مدينه عنابه تعرف شنو هي ليكسبليكاسيون توا كي فيس دو عنابه سي بوركوا لا entre guillemets, ça veut dire entre guillemets, même s'il n'y a pas des enquêtes de la justice, entre guillemets, pourquoi les oligarques ou la mafia arrivent à prospérer à Annaba?
باسكو شكاره باسكو يزيكسبلوات الفقر تاع الناس باسكو يصاف كو الناس محتاجه دراهم سكي سي باسي دون توت لاجيري ميم افيك دي غران ارتيست اللي نست بهم انا ارتستيكمون فور يستعملوهم يشريوهم مساكن يعطيوهم يغريوهم بالصوارد دي بروجي دوك نديروا لكم دوك نطمعوكم ساعات ان جون مسكين تلقى حاب يدير نصبه ويبيع يا دي جون في عندنا بصرات لهم حبوا يبيعوا قال لهم دوك نخدموا لكم مارشي ليكم بلاش امشيو معانا برك مشاو معاهم ما باعولهمش المارشي كي داروا لو مارشي قال لهم تخلصوا 3 ملايين 4 ملايين كرا باغ اكزومبل يزيكسبلوات لا ميزير دي جون هذيك هادم طليبه وكلش حط شكاره وطليبه بيان سور جو سي با كان درت لا ريشيرش ان شاء الله دير لا ريشيرش تاعك كيما لاسونسيون تاعو طلعت باسكو il était rien على باز كيفاه حتى وعلاه طليبه طلع وعلاه طليبه ولا عنده هذا لو بوا وعلاه طليبه جاب هذا الشكاره كل باسكو يا سيتان كاتيجوري دو كوميرسون في عنابه معروفين اللي ما يخلصوش لي زامبو عندهم ان بروبليم مع التريزور سي دي كوميرسون معروفين روح عنابه قول لهم برك شكون هاد لا كاتيجوري وان شاء الله انت معروف بلي زونكيت تاعك سي دار دونك روح هما داروا اجتماع في اللوتيل بنو هبه سقسي عنابه يحكيوا لك داروا اجتماع وجابوه هو وقالوا له اون فا انفستير ليك انت اطلع وادخل في السلطه التشريعيه واطلع ولي بويسون في البوفوار وبلوكي لنا بركه هادما تاع التخلاص تاع لي زامبو باسكو ما يخلصوش. واش رايك في لافير دي والد عنابه اللي مات الله يرحمه؟ ربي يرحمه يا اخي. احنا خرجنا المعلومه انا صار لي مشاكل شخصيا انا جا المعلومه هذه تاع وليد قايد صالح ضربوه ما قدرتش ناكدها ودرت رساله وليد قايد صالح وما حبش يريبوندي لي بعثوا لي بك لي جوندام للدار هذا هو لا ريبونس هذا ما كان مي انت اسكو معلوماتك انت معروف في عنابه سي كوا ليستوار دو وليد عنابه هذوم لي زافير تاع امير دي زاد هذوم ليكسبير هذا يجيب لك لا فوتو ضربوا باللاغوش ولا بالدروات وكان الخاتم هذاك هو نو انا واش نعرف على الوالي تاع عنابه سيك الوالي تاع عنابه كان خدام الله يرحمه على كل حال. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه كان مريض بقلبه هذه حاجه كان عن بالي بها. الحاجه الثالثه عن بالي كي يو ان كونفلي على واحد الطرف تاع الارض اللي داتها واحد لا بيرسون و elle était pas contente que الوالي ما يقبلش باسكو سي ان سيت اركيولوجيك ان تروك كوم سا جو كوني با ليستوار قد مي جو سي كو تعدى عليه والسبان وكلش مي شكون كان في لا شومبر في البيرو اسكو صح ضرب هذيك تسمى صغرت الكل واحد ما قدر سي فري اسكو يا اون اوتوبسي وين كان دي تراس اسكو مي سا ميتون كان توصل للدرجه هذه سا ميتون للضرب سا ميتون سمعت يا يو ان كونتاكت فيزيك مي تاع كف هذيك نو مي جو بونس من الضغط من لا بريسيون دايور جو بونس جي في اون فيديو وين اختي انا كنت تخدم في الحجار من لا بريسيون ديكلونشا لها هي انا مرض وماتت دونك يا بوكو دو بونوا اونتر بارونتيز قاعدين يموتوا من لا بريسيون هذه فوالا سي با هذاك اون فا دير ان كاتاليزور برك شيميك اللي خلاها هذيك ليستوار تاع الكف جو سي با كيما خرجت مي لي جون اللي نخدموا انا نعرف صحابي في لا ولايه قالوا لي سي فري سمعنا العياط والحس والخبيط و سي با اسكو يا فوالا peut-être qu'on le saura jamais. Maintenant, ce qu'on a envie de savoir, et en dernière question, وش هو la vision تاع ما حكيتليش على اللي يقولوا نول وبا نول قبيله قلت لي نحكي على لي سي تاعكم ديما يسبوا فيا في نو احنا حكينا على لي بريجوجي tu as répondu tout ça sur la religion etc. Par contre وش هو la vision تاع لطفي دوبلكانو على لافني تاع الجزائر كيفاش تشوف لافني تاع الجزائر درك انا d'après les informations اللي عندي يا اخي le pouvoir il est divisé entre les والله كيف حنقول لك entre les fidèles تاع عبد العزيز ولي فيدال تاع سعيد فوالا دونك سعيد دركا il n'arrive pas à trouver un remplaçant لعبد العزيز سا في لا بوليتيك نحكي لك اما بالنسبه للشعب تاعنا الشعب تاعنا يأس من هذه الحكومه يأس مسكين عاد يشوف السبور وفي لا جونيس هذوم اللي يديروا لي برودكاست اللي يديروا لي سيت عاد حب يضيفوا لي يا اون ماجوريتي اللي يأست عاد تحرق عاد تحرق روحها عاد تحرق في الفلوكه يا اون ماجوريتي مشات مع البوفوار قال لك سي بون سا سير ريان كومباتي اون اي دون لو فلو بور لانستون اون اي دون لو فلو. Tu es optimiste ou pessimiste? انا شوي توجور اوبتيميست انا الحمد لله جو سوي توجور اوبتيميست نتمنى انه البلاد تتعدل جو سي كو البوفوار هذا سي بون او في ان غوفر ديفون ان مور اي بو ريان فير ساي سعيد ما لقاش رومبلاسون كون كاع واحد يستاهل السعيد راهو بوساها فون إلا با تروفي ني يحيى ني سلال ني إلا بو شيرشي مسكين ما قاش لو رومبلاسون الشعب قاعد يشوف باللي هذا البوفوار ولا امبويسون
هذا البوفوار ما بقاش يستجيب للطلبات تاعو، هذا البوفوار عاد عاجز انه حتى يعبر عن مشاكل الشعب ولو بالكذب، ولو يشريوا ناس يحطوهم يديروا غنايه ولا يديروا كوا باش يقولوا باللي البوفوار بيان، الشعب عاد يشم ريحه الكذب. اي سا سي بيان كونت الشعب يفيق. Ça c'est important. Et c'est à travers des gens, des artistes ou des sites qui m'ont suicidaires, les chats تاعنا قدر يفيق. Et c'est ما درك جدلتي درك انا بوزي لك لي كيسيون. Parce que moi aussi نتبع عبد السمار و جو سوي لي سيت اللي يقطعوا في عبد السمار وعلاه يدير كيما هكا. جو سي سي ان ترافاي دو جورناليست كيما قلت كبير. شاك فوا يفو فير اون ميز او بوان ونفهموا الناس بلي نو سي با هكا سي با هكا. مي انا نشوف عبد السمار يسوبستين ايه انا مع لي جي فيف لي جي لي جي يعني عندي مظمه بصح فيف لي جي. J'ai dit les gars عندهم الحق يعيشوا. C'est-à-dire ce que j'ai dit, on ne condamne pas quelqu'un parce qu'il est différent. Qu'ils soient homosexuels ou là là là. صح في Algérie Focus تكلمنا على مادونا هذيك homosexuelle les ضربوها etc. Je suis pas d'accord avec Madonna ولا كي تلبس هذا. Je ne dis pas qu'il faut qu'il y ait des Madonna ولا. Mais واحد كي يضرب واحد كي تقول العنف. صح. أنا مش مليح. كيما ما نقدرش نقبل إنه الكونسولا دالجيري ما يعطيش باسبور تفيدو بالكامل. كيما ما نقدرش نقبل إنه علي بالحاج ما يقدرش يخرج برا يقعد في بلادو. هذا سي ان برانسيب. كل جزائري كل اسلاميست رابور ولا امام ولا درويش يا خويا عنده حق العيش وعنده في حق التحرك وعنده حق الفواياج. سا سي ان برانسيب كو حنا ان توكا انا شخصيا جو ديفون والحمد لله بيتيت يا اون ايكيب كي كرو موا يا سيغتان الجيريان ماتنون معليش يكون فيه نقاش فو كيل ي ان ديبا اون بو نو با بلير ا تو الموند. صح باش نقول انا نوصف دوبل ارهابي انا شخصيا حصاوا لي مشاكل باسكو كتبت في مقالات باللي عشت على دوسي دوبل كانو ولا مدين اكسيتيرا اكسيتيرا. يا اخي من حقه يكون لي سي بور سا اون ا فولو te rencontrer et ça nous a fait plaisir de te rencontrer. Moi aussi. On aimerait d'ailleurs savoir quel est ton dernier projet. Projet artistique. Projet artistique. Là, on est dans une autre dimension artistique. داخلين حابين نديروا la world music. On veut شويه assez نبعدوا شويه من الراب parce que dans le monde on veut s'exporter شويه, on veut chanter, on veut faire un peu de guetter les gens, حابين نفرحوهم et tout ça. Et في le monde ils s'en foutent de حكايه سلال وحكايه je sais pas حتى الموسيقى ساميه et tout ça, tout le monde s'en fout. Donc on est en train de produire donc en studio des chansons تاع la world music, un peu de trap, un peu d'afro trap, un peu de قبايلي شاوي مع moderne et tout ça. J'essaie de moderniser avec une équipe. Et صحابي ديما قاعدين يقولوا لي بعد على البوليتيك parce que les sujets il faut pas نكتب المشاكل et tout ça. Bon c'est vrai la conjoncture de تاع الفوت c'est elle qui m'a entraîné باش نحكي. Mais voilà artistiquement voilà on va essayer de produire inchallah une web série ان شاء الله تحكي على في تاعي كيفاه لهنا وكيفاه ما داروش باسبور تو سا افيك ان رياليزاتور اي دي زاكتور اي تو سا. يعود شاك ايبيزود يحكي عن اون بارتي من لا سوفرونس اللي عقبتها باش لي جون فوالا يعرفوك ويشوفوا فريمون هذا الانسان راه مش عايش في اوروبا متكسل راهو لا سوبي راهو كيفاه نجح باللي يا توجور ان سكون سوفل ميم تشوف الناس كيفاش راك عايش في اوروبا باسكو عندك ان ابارتمون كبير بن سلال الكنابي تاعك يسوى 3 عندي غير لا طيلي برك ما تاع بن سلال. Tu vis modestement, tu vis avec des moyens, comment tu arrives à vivre? Non, أنا je suis en France, الحمد لله عندي مرتي تخدم, elle est cadre في HP, Hewlett Packard, donc الحمد لله on arrive à bien vivre. Alhamdoulilah, j'arrive à faire mes petits projets, mes petits concerts. Non, je suis pas الحق يعني عند دار باسمي. C'est pas un problème. عندي تيران, عندي عايش في لا كومباني. راني بعيد على باري, راني عايش في نورمال مربي الكباش والدجاج والارانب. خلينا بوشويره، بوشويره بعد كيفاش في فرنسا. لا انا جيم بيان من بكري نحب الكباش, من بكري نحب دايور لانيكدوت سي كي الجدرميه جاو لداري باش ينكيتي ولدي قال لهم بابا ذبح الكبش. اول حاجه دخل جيتوا على الكبش وذبح الكبش. قال لهم بابا لا يغورجي الموتون. دونك فوالا لا الحمد لله سما j'ai pu rattraper un peu les pertes et dettes parce que comme je dis que c'est un suicide artistique du moment que انا طيحت في السيستم donc j'ai plus le droit à faire des concerts في البلاد et 90% de mes revenus كانوا في البلاد. mais après je suis بعد قلت لك حندير ويب سيري باش الناس يشوفوا كومون لو سكون سوفل جا ابخي هذاك لومبارغو طلعنا بالعقل فوالا. On va garder l'exclusivité pour ta web série, ما نحرقوش كلش. ان شاء الله. Ça nous a fait vraiment plaisir, ça nous fait de nous en parler. Merci pour ta franchise. Encore une fois, حنايا on veut pas provoquer, mais on veut juste la vérité. Pour sortir des sentiers battus.
وان شاء الله نتلاقى معك في ساعه الخير. الله يحفظك وديديكاس للناس اللي تبعوا لو سيت تاعكم برك ما تقطعوش فينا بزاف كلمه برك يا جماعه ما تقطعوش. ان توكا كيما قال الاخ اوني توجور افيك يعني ان اسبري هكا اوبتيميست وان شاء الله لو ديبا جماعه كيما قلت بيل فراز تو الموند ا الدروا دو فيفر بالطريقه اللي حبها هو. فوالا يعطيك الصحه. ميرسي بوكو.